السلام عليكم، ازاي اخباركم يا ولادي؟ عاملين ايه؟ زي ما وعدتكم ان احنا النهارده ان شاء الله هنقول الاكسكريشن في البلانتس. الاكسكريشن في البلانتس دي من الدروس السهله قوي اللذيذه قوي اللي عليها اسئله كويسه واسئله عميقه كده قويه زي ما انتوا اقوياء بالظبط. اتمنى ان احنا ناخد الموضوع بجديه والمذاكره عشان خاطري، لان احنا قلنا ان دي حاجه مهمه جدا بالنسبه لنا عشان نطلع كويسين ان شاء الله السنه الجايه نعيشنا وكلنا عمر. بصي يا حبايبي، هو قبل ما ابدا في الاكسكريشن في البلانت انا عندي بعض التساؤلات كده. يا ترى الاكسكريشن في البلانتس as important as الاكسكريشن عندي؟ يعني انا والبلانتس زي بعضينا احنا الاتنين؟ طيب ده حاجه. طب انا عندي اجهزه مسؤوله على الاكسكريشن، عندي different system زي ما خدنا قبل كده وقلنا ان احنا عندنا السكان، عندنا اللنج، عندي الكدني واليوري سيستم، انا عندي different parts، عندي الليفر. طب كل البارتس دي انا responsible for excretion. يا ترى البلانس هو كمان عنده different system و different abilities علشان يعمل عملية الاكسكريشن؟ انا لو ما عملتش الاكسكريشن I will die، بعد شر عني طبعا. انما لو ما عملناش الاكسكريشن البلانس، يا ترى النبات هيبقى عنده نفس المشكلة لو ما عملش عملية الاكسكريشن؟ برضو دي نقطة مهمة لازم نعرفها. طيب سؤال تاني برضو كده يدور في ذهننا، يا ترى البلانس هنا عندنا انا قلت لو النبات يا ترى اتزنق، يعني انا سايباه بالليل في البلكونه ونسيت اوديه الحمام، هصحى الصبح الاقيه هناك عند الحمام ليه؟ اصله راح يعمل عمليه اكسكريشن. اكيد طبعا ما ينفعش. يبقى عايزين نناقش الاكسكريشن في different parts of the plants and how the plants survive. اول سؤال لازم نسال نفسنا، يا ترى الاكسكريشن in the plants have a serious problem as a human؟ هي زيي بالظبط عندها نفس المشكله لو ما عملتش الاكسكريشن ولا لا؟ وبدل ما انا اجاوب على السؤال ده انا محتاجاكم تتفرجوا معايا على الفيديو اللي جاي علشان نقول يا ترى الاكسكريشن عند مين فينا اهم من مين او مين زي مين. اوكي، listen with me, listen carefully and try to find the answer. حاول تلاقي الانسر. ميس الانسر بتاعت ايه بالظبط؟ ماشي. واحد، انا عايز اعرف هل الاكسكريشن عند البلانس هنا عندنا cause a serious problem as a human ولا لا؟ ادي نمبر 1. نمبر 2، انا عايز اعرف how the plants make excretion. What are the different methods for excretion in the plants. اوكي، على الاقل try to memorize about 4 of them. Try to memorize about 4. هم more than 4 but try to memorize more than 4. Okay, or at least 4 please. Now listen carefully with me. Okay, listen to this video please. Excretion in plants. Excretion in plants is much simpler than that of animals. جميل. من اول جمله كده احنا شايفينها مكتوبه قدامنا بيقول لي ايه؟ ان الاكسكريشن في البلانس هنا عندنا much simpler than human. يبقى دي الانسر بتاعت اول كويشن. الاكسكريشن as a plants is more simpler than the human or than the animals. Why? We all know why. Plants do not have any special organs for removal of waste. جميل. ادي اول ريزن، انا مش هقول. اوكي، يبقى اول ريزن هو ده، ان البلانس مش زيي. Gaseous excretory materials are eliminated by diffusion through the stomata. جميل. ادي كده نمبر 1. انا قلت try to memorize 4. قلنا ان البلانس عنده different، هنا عندنا serious method to make excretion. نمبر 1 اول واحده فيهم ان البلانس هنا عندنا can exchange gases through the stomata. This number 1. اوكي يا ولادي، This is the stomata. دي الاستوميتا اللي شفناها. الاستوميتا بتتميز ان هي عندها الجارد سيل، وبالتالي دي المين بارتس ميك اكسكريشن in the plants. Many plants eliminate waste by its accumulation of waste in the جميل. ادي vacuoles. ثاني حاجه، البلانس عنده بيك تراش بان. مين البيك تراش بان بتاعت البلانس يا جماعه؟ البيك تراش بان بتاعت البلانس ان البلانس عنده حاجه اسمها فاكيولز. الفاكيولز كان هنا عندنا get او كان get rid of all of the excretory wastes، يعمل فيها collect the wastes and then throw it out. اوكي، وده خدناه في الترم الاولاني في شابتر 2 of the aging leaf cells. These leaves will eventually die and fall off, removing waste in the جميل. process. البلانس هنا عندنا لما بيحوش الحاجات دي في قلب الفاكيولز بيحطها في الأولد ليف. ليه يحطها في الأولد ليفز؟ تو جيت اتشاتد، يعني يعمل لها كات اوف، يعني يتخلص منها. يبقى واحد، البلانس has no serious problem in excretion as me. ليه؟ او اللي because the plants has a different variation هنا عندنا in the excretory، هنا عندنا organs such as what
Number one, it has stomata which can exchange gases, يعمل exchange الجاز through it. Number two, البلانس عنده big vacuole, big trash pan that carry all the wastes and the excretory wastes inside it. Then it will shed it or throw it out, okay? هيحطها فين؟ How to throw it out؟ هيحطها في old aged leaf ويعمل لها which die and cut off or fall off it. In some plants, waste products are stored as raisins and gum in the old xylem. النبات عنده حاجة لطيفة قوي اللي احنا شايفينها مع بعض دي. النبات عنده استعداد ان هو لو لقى عنده اكسكرياتوري ويستس يقدر يخرجها في صورة هنا عندنا ريزن، في صورة هنا عندنا جم، يبقى يا اما ريزنز يا اما هنا عندنا جم، ويبدأ يطلعها في صورة بابلز. احنا بقى بناخد الحاجات دي وبنستغلها، بنعمل بيها هنا عندنا يا جماعة الجلوفز، بنعمل بيها هنا عندنا الجم، بنعمل بيها هنا عندنا different هنا manufacture of different industries. يبقى دي تعتبر اكسكرياتوري ويستس عند البلانت. Have you ever noticed a Yes, sticky, raisins milky, and gum. or oily substance oozing out from the bark of trees? ايوه، شايف الدروب اللي انت شايفها دي؟ ايه دي؟ دي غلاستك يا حبيبي. لما تيجي تقوم عامل كات اوف لوان هنا عندنا leaves of the plants. If you cut one leaf of the plant, what happened? It will crying with a milky هنا عندنا substance. What is the milky substance? It's excretory wastes with these excretory wastes in the old xylem. What's the old xylem? Non-functional xylem. عندها xylem عندها تيوبس، التيوبس دي بتبقى عامله فيها excretion، البرودكت الزياده اللي عندها مخزنها فيها. ممكن تبقى في صوره ستارش، ممكن تبقى في صوره oily substance. So it will stored inside the old xylem, and then if you cut it out, it will release this substance. This is a kind of excretion in the plants. These are excretory products stored in the old Yes, xylem. these drops of milky Plants substance. also excrete some wastes. Okay, what else? The plants can release the excess of water downward to the soil. If it has a lot of water, جماعة اقدر الاحظه بسهولة قوي. لو انا عملت irrigation with some plants at home and leave it and you put excess amount of water more than it necessary, after a while it will lose this one. How it lose it? It lose it in a form of water which is released from the soil. عشان كده الاقي بعد ما اسقي هنا النبات بتاعي في البيت ابص اعمل ريليز للووتر، ابص الاقي حواليه المية الزيادة نزلت. ليه المية الزيادة نزلت؟ لانه بيحاول يتخلص من الميه الزياده عن طريق الروتس بتاعته. Yes, as we show now. Into the soil around them. Okay, what happened if the plants live in a soil rich with calcium? مش هينقي بقى يا جماعه، النبات ما عندوش خاصيه ان ينقي، هو عنده selective permeability، بس الكالسيوم المولكيولز اينز بتاعته has the ability to pass through the cell، فهتعدي من خلال البلازما ممبرين وهتخش مع الووتر مع الاذر مينرالز. طب بعد ما تدخل مع الووتر من الاذر مينرالز what will happen? It will can't lose them. So what happened? It get it in the old leaves and then shedded. وده اللي بيحصل في الاوتوم when we have falling leaves. Falling leaves because it's full of calcium. Some plants waste is in the form of calcium oxalate crystals called Like as a needle. raphides. These are needle-shaped and therefore hurt and cause itching. For example, colocasia. Okay, we don't know the first plants but we know the onion. Did you find did you touch the onion هنا عندنا from outside? You will find like crushy one. It's easily to be crushed. Why? Because it's full of silica. Did you notice it's like stripes? Why stripes? Because it has a lot of silica which is hash. So if you put your hands on it, it will crash down. So this is what we call the calcium ion, excess of the calcium leaves ion. and the outer skin of the onion. Some plant wastes are very useful to human beings, such as rubber latex. Some of their wastes are useful for us, like rubber, like latex, like gum, like oil. So all of these parts is very essential for the human. So we can reuse their excretory wastes. Gum, raisins, and essential oils like eucalyptus or sandalwood oil. Rubber latex is used to produce gloves. Yes. The hard, transparent raisins are principally used for All varnish. of this is benefits but the excretion for the plants. So now we understand. Number one, the plants has no serious problem like us. Why? Because it has different sources to excrete wastes, such as what we said.
what we said. Number one, it has هنا exchange gases through the stomata. Number two, it has the ability to use the old xylem to get هنا عندنا excess substance like oily substance or milky substance. It has the ability to release some of them into downward to the soil. It has the ability to use هنا عندنا them in the vacuole or store them in the vacuole and then throw it out through the leaves, which is an old aged leaf. It has the ability to absorb calcium and put it in the leaves and then shed it out. So the plant has the ability to get rid of wastes in different materials or different ways. So the plant has no serious problem like us. This is the first part to understand about the plant excretion. Anything difficult in this part? Okay, I hope you understand it well. Okay, now the next one. There is a big one. We said it's transpiration in the plant. We talk about it in the first turn. And now we repeat our talk again about it. Okay ولادي هنكمل كلامنا وهنتكلم على الترانسبريشن. من فضلكم نسمع الفيديو ده مع بعض علشان نشوف عملية الترانسبريشن وايه التأثير بتاع الترانسبريشن. تمام؟ اوكي حبايبي نسمع مع بعض الفيديو بتاع الترانسبريشن ونستفيد ونفهم مين هو الترانسبريشن وايه انواع الترانسبريشن وايه الغرض من الترانسبريشن. اوكي listen. Transpiration, the process of loss of water in the form of vapors. That definition, the process of loss of water in a form of vapors, طبعا mainly from the stomata. Through the aerial parts of the plant. طبعا يا جماعه هي ما حددتش هنا الستوميتا، قالت ايه؟ through the ايه؟ برافو، through the aerial part. يعني ايه aerial part؟ الاجزاء الهوائيه، الاجزاء المعرضه للهواء. الاجزاء المعرضه للهواء دي ممكن تكون stem، ممكن تكون leaves، whatever البارت اللي called transpiration. It is estimated that less than 5% of the water absorbed is used in the metabolic processes by an average plant, and the remaining 95% water is released into the atmosphere as water vapor. جميل. هي قالت 5% بس من البلانتس بيعمل لهم عمليه ابزورب، هم دول اللي بيبداوا يطلعوا هنا عندنا in a form of water vapor. طب الليست هنا عندنا بتاعه النبات هيستخدم 5%، هيستخدمها عشان يدخلها في عمليه الفوتوسينثيز، وعندي بعد كده 95% get out. اوكي، الكميه الكبيره اللي هتخرج دي هتخرج in a form of vapor. طب ليه in a form of vapor؟ Advantages of transpiration. Transpiration. جميل. يعني ايه advantage of transpiration؟ معنى ال importance of transpiration. خلي بالكم عشان عليها اسئله مهمه جدا. ايه اهميه عمليه الترانسبيريشن بالنسبه للبلانتس؟ هتقول 3 importance please concentrate. Helps in evaporating excess water from the plant. بالظبط. help in evaporation excess water from the plants. هتخرج لي ال excess water from the plants. ادي number 1. Number 2. It controls body temperature of the plant. صح. يبقى number 2 control the body temperature. يبقى واحد get rid in a form of water vapor. Number 2 control the temperature. على فكرة هو ده السبب الرئيسي اللي بتعمله. And it helps in upward conduction of water and minerals. اللي هي raising of water, rise of water، اللي هي هنا rise of cell sap. السيل ساب اللي بيعدي بيمر هنا عندنا في النبات عشان يطلع الميه from downward من عند الروتس to upward. يبقى هي بتعمل get rid of excess water. نمبر 2 هتعمل لي عمليه هنا عندنا التمبريتشر ريجوليت للبادي تمبريتشر. نمبر 3 هتعمل ascent of water. ascent of water او ascent of sap اللي هي بترفع الووتر والسولتس from downward to upwards to the leaf. Disadvantages of transpiration. It causes loss of water. Hence, جماعة كل حاجة وجه قبيح ليه وجه حسن. أنا عندي دلوقتي خدت الوجه الحسن للترانسبريشن، إنها هتعمل ريجوليت بادي تمبريتشر، هتعمل اسنت اوف ساب، هتعمل جيت ريد اوف اكسسيف ووتر. طب إيه الديسادفانتج؟ إيه العيوب؟ إيه مشاكلها؟ إيه دي مشاكلها؟ water requirement increases. Plants start wilting if water loss is more than absorption. جميل. البلانت هيعمل هنا عندنا والت. امتى والت يا جماعه؟ لو معدل الووتر اللي بيعمل له جيت اوت هيبقى هاير ذان المعدل الووتر اللي جيت ان. اوكي يا جماعه، يبقى احنا من الفيديو ده استفدنا ان احنا عرفنا ايه تعريف الترانسبيريشن، ايه الادفانتج اوف ترانسبيريشن اند ديس ادفانتج اوف ترانسبيريشن. اعتقد درس لحد كده سهل قوي قوي قوي، مفيهوش اي حاجه صعبه.
الفيديو اللي جاي هيقول لي النبات بيفقد الميه في صوره تانية. الصوره التانية دي اسمها، مش هقول اسمها، تسمعوا الفيديو وتقولوا معايا ايه الصوره التانية دي. نسمع كده مع بعض الفيديو ده. حصة النهارده مليانه بفيديوهات كتير، بس انا حابه ان انتوا تسمعوا المعلومه وتحاولوا تطلعوها احسن ما تبقوا تسمعوها مني بس. Hello friends, in this video we are going to learn about guttation. So let's begin. Guttation is the loss of water in the form of water droplets from high اوكي، dathodes. البروسيس اللي جايه هنا عندنا يا جماعه اسمها ايه؟ اسمها عمليه خروج الووتر من خلال فتحات اسمها هايدا ثود. اوكي يا جماعه، شايفين الدروبس اوف ووتر؟ الميه المره دي مش خارجه عاديه، الميه المره دي خارجه في صوره دروبس. يعني ايه دروبس؟ يعني ميه ووتر، تانية كانت في صوره ووتر فيبر. يبقى لو حبيت اقارن ما بين الترانسبريشن وما بين البروسيس اللي انا بتكلم عنها، البروسيس دي يا جماعه ليها اسم اسمها جيوتيشن. يعني ايه جيوتيشن؟ يعني جيت ريد اوف اكزيست ووتر بس in a form of drops. طيب يا جماعه، لو قلنا ترانسبريشن جيوتيشن، ترانسبريشن get rid of excess water through هنا the stomata، هنا get rid of excess water through the hydathoid. Small pores on the leaf margin of a small herbaceous plant. Water has the ability to rise up to 2 feet on its own through the xylem of the plant. حلو، يبقى اسم البروسيس اللي عندي جيوتيشن. ليه اسمها جيوتيشن؟ لان هنا عندنا هي مختلفه عن الترانسبريشن. نركز مع بعض عشان اخر الفيديو ده عايزين نطلع ايه الديفرنس ما بين الترانسبريشن وما بين الجيوتيشن. الفروق واضحه جدا بس محتاجه سيرتكم تسمعوا حلو جدا. يا ريت تحضروا ورقه وقلم بسرعه وتقسموا صفحه عندكم وتكتبوا ترانسبريشن جيوتيشن، ونبدا نناقش بعد ما نسمع الفيديو ايه الديفرنس الموجود ما بين الجيوتيشن وما بين الترانسبريشن. During the evening or early morning, when the rate of absorption by roots exceeds the rate of transpiration, evaporation. جميل، ادي اول حاجه الدفناشن. get rid of water، هنا عندنا in a form of، هنا get rid of excess water in a form of water droplets. فين؟ from the hydathoid. وهنعرف مين الهايداثويد. By leaves, a lot of water gets accumulated in the plant body which can damage the cells. Plants have high dathodes at the end of the veins, through which this excess water is lost in the form of droplets. جميل، يبقى البلانس بياخد هنا عندنا طول الوقت early morning nights، وكل الوقت بيبدا البلانس يعمل get rid of excess water in a form of vapor، وده كان عمليه الترانسبريشن. طب لو البلانس حصل عنده accumulates ده هيعمل له هنا harm البروتوبلازم بتاعه. ميس يعني ايه بروتوبلازم؟ يعني نيوكليس وسيتوبلازم مع بعض، يعني المكونات اللي جوه السيل مع بعض. طب البلانس عشان ما يتضرش يضطر يطلع الاكزاس ووتر especially in spring، خاصه في فصل الربيع. اشمعنى؟ لان في فصل الربيع، على فكره احنا دخلنا في فصل هنا الربيع، فصل الربيع بيبدا من 21 مارس. يبدا هنا عندنا مع فصل الربيع. لو انتوا عايزين تشوفوا ظاهره الجيوتيشن تقدروا تشوفوها، روحوا عند اي زرع فيه بطاطس فيه طماطم، عند الجراس الحشائش، عند البنانا، عند الروزس الورود، هتلاقوها بتعمل ظاهره الجيوتيشن drops of water early in the morning in spring from the hydathoid. It takes place mostly in small plants like banana, rose, etc. بنانا وموز اكسترا، دي اللي هي زي الجراس الحشائش، زي هنا البوتيتو، زي التوميتو. يبقى البوتيتو والتوميتو والبنانا والروزس والجراس كل ده بتعمل عمليه جيوتيشن. جميل، يبقى احنا خدنا جيوتيشن early in the morning in spring from the hydathoid in a form of water vapor، in a form of water droplets، solid droplets in some plants اللي هي such as الروزس والبنانا والتوميتو، وهنا والحاجات اللي هي الصغنونه والكراس، كل ده بيعمله. تمام؟ طالما طالع من الهايداثويد. الهايداثويد عباره عن لوس سيلز، خلايا مفككه. الخلايا دي كانت كنترول اوبن اند كلوز، وبالتالي هتفضل تنزل الميه الزياده على طول. طيب عايزه بقى اعمل مقارنه ما بينهم. امسك ورقتك معايا ويلا بينا اعمل جدول المقارنه زي اللي احنا عاملينه هنا، ويلا بينا كده. ترانسبريشن جيوتيشن. ترانسبريشن هنا get rid of excess water through، برافو، mainly stomata. هنا get rid of excess water mainly، مش المرة دي مش من الستوميتا، امال هنا عندنا منين؟ hydathoid. يبقى ده ستوميتا، ده hydathoid. in a form of، برافو عليك، in a form of ايه يا جماعة؟ in a form of water vapor. هنا in a form of water droplets. هنا
ده كان happened all the year، اما ده happened in spring. happened هنا عندنا all the day، happened early in the morning in all plants in some plants. اوكي، كل النباتات، بعض النباتات. طيب ده وظيفته هنا عندنا بيتميز بان هو بيعمل ايه؟ ده بيكون pure water clean water doesn't carry any salt، اما ده carry salts with it. هنا in all plants، اما ده in some plants such as potato، tomato، الجراس، البنانا، roses. يبقى ده الديفرنس ما بينهم. ولادي حبايبي، احنا كده عرفنا ليه النبات ما عندوش مشكله. عرفنا النبات بيخرج بديفرنت ميثودز، وخدنا الميثودز. خدنا من اهم الميثودز اللي النبات بيخرج بيها عمليه اسمها ترانسبيريشن، فخدنا لها ادفانتج وديس ادفانتج. بعد كده دخلنا على البروسيس الثانيه واللي هي اسمها جيوتيشن. فاضل لي نقطتين اناقشهم. واحد، ايه انواع الترانسبيريشن؟ جماعه انواع الترانسبيريشن انا عندي 3 different transpiration. transpiration number 1 بيحدث من خلال الستوميتا، بسميه stomatal transpiration او stomatal transpiration، وده بيبقى نسبته 90%. نمبر 2 البروسيس الثانيه، البلانس هنا عندنا get rid of excess water through هنا عندنا the lentil. lentil او lenticles اللي هي عديسات، فتحات في trunk track of the tree، جذع الشجرة نفسه اللي هو الحتة التخينة بتاعت الشجرة دي، بيبقى فيها فتحات كده مدورة بيضاوية. اوكي، يبقى دي كده بيخرج منها نسبة 5%. نمبر هنا عندنا 3 through the cuticle layer، و 3 the cuticle layer هتبقى دي هنا عندنا الاوتر لاير بتاعته اللي هي موجودة على السيرفيس اوف ذا leaves، والcuticle layer get rid of only 5%، يبقى 95%. طبعا يبقى most of the water get out through the stomata، وده هسميه stomatal transpiration. ادي كده التايبس اوف ترانسبيريشن. فاضل لي حبه اكسبيرمنت، حابه تتفرجوا معايا على الاكسبيرمنت وبعدين نناقشها، لان الاكسبيرمنت زي ما اتفقنا ما بتتحفظش، هي بتتفهم عشان لما يجي لنا كويشن عليها. اوكي، من فضلك معايا تابع الاكسبيرمنت دلوقتي ونشوفها مع بعضين. اوكي يا جماعه، في بدايه الاكسبيرمنت احنا عندنا بنجيب bring 4 test tube as you see، ادي 4 A B C D، كل واحده فيها هعمل لها different condition عشان اشوف ايه الافكت بتاعها على عمليه الاكسكريشن. لاحظتوا ايه اللي عمله؟ هو عمل ايه؟ حط 3 تيست تيوبس، حط فيهم نفس الليفل من الووتر، الاخيره حط some drops of water. الاولانيه قفلها من غير ما يحط فيها اي حاجه، يعني ما فيهاش بلانس، دي بنعتبرها هنا عندنا الايديال وان اللي انا بعمل بيها كومباريزون، يعني بقارن ما بينها وما بين الباقيين اللي عندهم بلانس. شايفين بيعمل ايه؟ بيغسل الروتس كويس جدا علشان يتاكد ان ما فيهاش اي سايل. ليه؟ عشان ما نقولش ان الميه اللي جايه فيها جايه من السايل، يبقى الروتس بقت كلين عشان ما فيهاش اي سايل. اوكي، هياخد ال3 بلانس هيحطهم في قلب الووتر، في قلب ال3 تيست تيوبس اللي هي بي وسي ودي. يبقى زي ما احنا شايفين في ال3 حط فيهم البلانس. اهم حاجه ان دي ما فيهاش غير دروبس، فالدروبس اللي فيها مش سامحه ان البلانس يصل ليها، فهي البلانس did reach to the water، دي اهم حاجه لازم نتاكد منها. هحط اويل. ليه حطيت اويل؟ لان عشان اعمل سيباريت فروم ذا اوتر ميديوم، ده في تيست تيوب نمبر 1. تيست تيوب نمبر 2 هحط ايسين. الايسين اللي هو الريد كالر، هنا عندنا بيعمل باجمنت، بتعمل كالرنج للووتر از يو سي. الاخيره مش محتاجه احط فيها حاجه لان هي اوريدي الميه مش واصله للروتس نفسها. عملت مارك للليفل بتاعهم وسبتهم for several days. تمام، طبعا درجه الحراره كونستنت التمبريتشر. افتر هنا عندنا 2 days، ايه اللي هلاحظه بقى؟ النبات الاولاني هيلثي، طبعا الميه في الاي مش هيجرى لها حاجه. الميه بي النبات مازال هيلثي بس الليفل اوف ووتر ديكريز لانه عمل عمليه ترانسبيريشن. النبات اللي في سي حصل له كالرنج،
ليه بقى كالرد؟ لانه ابزورب هنا عندنا الكالرد ووتر اللي ماشي في قلب الزايلم وفي قلب الفينز بتاعته. طب النبات الاخير داي. ليه النبات داي؟ لان هنا عندنا هبص الاقي ان النبات ده اوريدي مات لانه مش متاثر بيه. زي اللي مثبتين الجدول ده كده قدامنا ونبص عليه هنعرف ان ايه اللي حصل عند بلانس A بلانس B بلانس C بلانس D. اوكي، ده كده نهايه الاكسكريشن في بلانس. اتمنى يا رب انكم تكونوا فهمتوه كويس قوي. بعد ما اتكلمنا على الاكسكريشن بلانس وفهمنا المين امبورتنس دي، عايزاكم تسمعوا الفيديو ده وجيت any new information from it. اوكي، so listen with me please. Excretion in plants. Plants have no special organs for removal of wastes. جميل، ده بيأكد على أول معلومة إن إحنا قلنا إن البلانس has no special organs، يعني النبات ما عندوش أعضاء متخصصة يعمل بيها عملية الإكسكريشن. أدي هنا عندنا أول بارت أكدنا عليه. أوكي، طيب الويستس اللي بتنتج من عملية الفوتوسينثيز، دي معلومة جديدة. الويستس اللي هينتجها النبات من عملية الفوتوسينثيز كان ريوز إت. يعني إيه ريوز إت؟ يا جماعة بيعمل عملية الفوتوسينثيز فين يا حلوين؟ أيوه في الكلوروبلاست. طب في قلب الكلوروبلاست هيعمل عملية الفوتوسينثيز. بعد ما يعمل عملية الفوتوسينثيز هيطلع كربون دايوكسيد، هيطلع أكسجين، هيطلع هنا جلوكوز. ممكن ياخد الأكسجين والجلوكوز يدخلها على الميتوكوندريا. طب لما يدخلها على الميتوكوندريا يعمل عملية ريوز، لأن هيقدر يستخدمها في إن يعمل بيها عملية سيلولار ريسبيريشن بتاعت الترم الأولاني. طب لما يعمل عملية السيلولار ريسبيريشن هيبدأ يستخدم البارت ده في إن يعيد استخدامه مرة تانية، فيطلع منه إيه وإيه يا جماعة؟ الكربون دايوكسيد. طب وبعد ما يطلع الكربون دايوكسيد هيطلع ووتر فيبر. الكربون دايوكسيد والووتر فيبر both of them can reused again to make photosynthesis. يبقى البلانس can reuse the wastes. اوكي، The waste products of respiration and photosynthesis زي ما احنا شايفين كده ان النبات بيعيد استخدام المواد اللي هو بيستخدمها. يبقى ده كده فايدة مهمة are ليه. used as raw materials for each other. Oxygen gas produced as a byproduct of photosynthesis is used up during respiration, and carbon dioxide produced during respiration is جميل، دي معلومة احنا عارفينها قبل كده ان البلانت has no special organ to remove. هنا عندنا the wastes. امال عنده حاجات كتير قوي جوه. used up during photosynthesis. Excretion is carried out in the plants in the following ways. Number 1, the gaseous wastes, oxygen, زي ما قلنا اللي النبات بيعمل بيه بروسيس بياخده يوصل بروسيس تاني. يعني فوتوسينثيز تخدم الريسبيريشن تخدم الفوتوسينثيز، فالنبات مش متضايق. النبات من حسن حظنا ان هو بيطلع لنا احنا الحاجات الزياده عشان نقدر نستخدمها. انما لو النبات ما عملش كده ما عندوش مشكله. جميل، هنا برضو بنناقش الديفرنت ويز او الديفرنت ميثودز اللي النبات بيستخدمها علشان يقدر يعمل جات ريد اوف ذيس ويستس. جميل، البلانس عنده جازز. ايه الجازز اللي عنده كربون دايوكسيد، عنده ووتر، عنده اكسجين، عنده فود. يبقى دي كده المين فود برودكت بالنسبه للبلانس. carbon dioxide and water vapors are removed through stomata of leaves and lenticels of stems. Number 2, many waste products are stored in vacuoles in, of the get cells. out. Plant cells have comparatively large vacuoles. Number 3, some waste products are stored in the leaves. زي ما احنا شايفين بيعمل فولنج للليفز. امتى فولنج الليفز؟ اللي هي فول اوف ويست زي ما قلنا قبل كده في الفاكيولز. يبدا يحط في كل الفاكيولز يحط فيها الاكزيست. هنا عندنا الاكسكريتوري برودكت اللي هو مش لازمه ويبدا يعمل لها جيت ريد اوف ات. They are removed as the leaves fall off. Number 4, some waste products such as resins and gums are stored spatially in non-functional old xylem. جميل، البلانس يقدر يطلع جام. قلنا جام، وهنا عندنا اللاتكس والريسنز، كل الحاجات دي يقدر يخرجها في صورة سكرياتوري ويستس. Number 5, some waste products such as tannins, resins, gums are stored in the bark as solid bodies as they are rendered harmless and thereby removed as العمود اللي peeled عمال يقع off. ده من الشجر، كل ده عبارة عن اكسكريشن. شايفين الجام اللي طالع واللاتكس هنا عندنا والريزنز، دي كلها عبارة عن اكسكريشن. يعني عملية الفولنج ليفز ان اوتوم is considered as excretion. Number 6, plants excrete some waste products through roots into the soil around them. Number 7, plants also get rid of excess water through which transpiration. is called transpiration.
water vapor. يبقى الووتر فيبر is considered as transpiration. هي بقى دي البوينت اللي انا عايزه اوصل لها. احنا خلاص اتناقشنا على الديفرنت ميثودز بتاعت النبات تو جيت ريد اوف ويستس. المره دي انا عايزه اتكلم على طريقه جديده اللي هي عمليه الترانسبريشن. مين اللي عمليه الترانسبريشن؟ جيت ريد اوف ذيس ووتر ثرو ذا ستوميتا mainly، لان في غيرها ثرو ذا ستوميتا او ثرو ذا ستوميتا in a form of water vapor. يبقى لو البلانس اتخلص من الووتر الزياده اللي عنده في صوره ووتر فيبر، دي اسمها عمليه ترانسبريشن. تعرفوا تجاوبوا اسئله الهوم ورك؟ بليز جاوبوا اسئله الهوم ورك اللي عليكم، وبلاش كسل عشان انتوا كسلانين شويتين ثلاثه. من فضلكم تابعوا الهوم ورك وحلوه، وتابعوا معانا لو في اي اسئله بلغوا عنا واكتبوها واكتبوا الكومنت بتاعكم، واحنا هنجاوب كل الاسئله اللي انتم مش عارفينها في المره الجايه ان شاء الله. المره الجايه الاكسكريشن في الهيومن. بليز نذاكر ده عشان ده هيبقى اخر بارت نشرحه ان شاء الله. نعيشنا وكلنا عمر. اشوفكم على خير يا ولادي باذن الله، بكل التوفيق وكل النجاح يا رب، اللي تستاهلوه، لان انتوا ولاد تستاهلوا كل خير. مع السلامه.